غير كتاف مفرقعين. ارنولد كيقول لك عندك جوج طرق لا ثالث لهما، ال presses وال lateral. الا ما عرفتيش الفرق بيناتهم وكيفاش توازنهم، غتبقى ديما كتريني غير ديك العضلة اللي باينة لك في المراية وتنسى ليا الصح. واجي دابا نعطيك الخلطة العلمية والعمليه، وجد لي المقادير. ارنولد كيقسم التمارين لجوج عائلات. العائلة الاولى laterals، هنا كتهز دراعك في قوس واسع، ما يسمى بال arc. هاد التمارين كتعصب الرؤوس بثلاثة ديال الكتف، القدامي والجانبي والخلفي. الميزة ديالها triceps كيرتاح والضغط كله كيمشي للكتف، لكن رد بالك رد بالك رد بالك، هنا ما تقدرش تهز تقل لان العضلة معزوله. العائلة الثانية ال presses، هذه هي مدرسه الوزن الثقيل، بار ولا دامبل، كتدفع من كتاف للفوق. هنا ال triceps كيدخل يعاون، داكشي علاش كتقدر تهز اوزان كبيره. ارنولد هنا كيقول لك نوع، مرة la presse من القدام، مرة ال presse من اللور، ما يسمى behind the neck، ومرة بال machine باش تضربك كاع الزوايا. القاعدة الذهبيه، presses كيعطيك الضخامة والقوه، و laterals كيعطيوك الشكل، التفاصيل والعزل. قول لي، واش انت من النوع اللي كيبدا بال presse وكيستغل القوة والجهد اللي باقي عنده، ولا كتسبق lateral باش تسخن مزيان؟